ممكن نقولو رسميا ريال مدريد كيودع اللقب، بالأخص إلى البارسا ربحات غدا. وبالنسبة متسناو من مدريد هاد العام حتى شي حاجة، لا في الشامبيونز ليغ لا في البطولة لا في والو. ضد بايرن ميونخ، الله يحفظ لما كانت شي نتيجة اللي خايبة، شي نتيجة كارثية باللعابة اللي عند ريال مدريد. أما ريال مدريد فريق كيبان لك بدون روح، بدون حتى شي حاجة. اللعابة في مدريد بزاف العام الجاي ما خصهمش يبقاو، خصهم يمشيو لأنهم ماشي في المستوى ديال الريال. الريال العام الجاي خصها انتدابات كبيرة وخصها مدرب كبير، حيت هادشي ما موالفاش به مدريد صراحة، تخرج لك عامين متابعة بلا ما دير تا لقب، شي حاجة اللي قليل فاش كتشوف ريال مدريد تديرها. نتمناو من العام الجاي يكونوا انتدابات مزيانين، لعابة في مراكز الخصاص ولعابة اللي عندهم تجربة في فراقيهم، لعابة كبار. فاش كنهضرو على لعابة كبار راك مشى من عندك مودريتش، مشى من عندك توني كروس، خاصك تجيب لعابة من القيمة ديالهم، ماشي غتجيب ليا كولر يلاه بادي كورة وغتدخلو ليا في ريال مدريد، راه قليل فين تتستقلك هادي. ريال مدريد خصها تجيب لعاب كبير وواجد. فاش جا توني كروس راه كان لاعب دوز في بايرن ميونخ، مودريتش كان دوز توتنهام. ريال مدريد عنده مشكل كبير، مشكل كبير بالأخص في وسط الميدان، لأن لعاب من قيمة كامافينغا راه ما يلعبش في ريال مدريد. لعاب هذاك ما خصوش يبقى معايا في العام الجاي. فالفيردي كيبان لك هو اللي تيتقاتل، مبابي تيضيع علينا بزاف ديال الأهداف، كيضيع لنا بزاف ديال الفرص، ما تفهمش ليا. الثنائية ديال مبابي وفينيسيوس ما خصهاش تكون. كيبان لي أنا واحد هو اللي خصو يولي يلعب. حنا شفنا فاش كان مبابي ماتش ريال مدريد كانت مزيان. بالنسبة ل trois خص ريال مدريد خص ظهير أيسر. هادشي هذا راه أنا ماشي باختصاص هاد الأمور التقنية، ولكن راه مدريد خاصها انتدابات ومدرب كبير، هذا ما كان. وما تسناوش من ريال مدريد بأنها غدير شي حاجة ضد بايرن ميونخ إلا لا كانت شي معجزة، وكنشوف حتى لا كانت شي معجزة بأن ريال مدريد ما غاديش تمشي، ما غاديش دير la coupe، هذا ما كان. أن هاد الأداء هذا اللي كنت.